إذا السلام عليكم الإخوة والأخوات. دونك في هذا التمرين هذا غادي نحاولوا نخدموا شوية على لا باز سيلندريك. ديجا شفنا التمرين ديال الموفمون إليكويدال ديال لا باز سيلندريك، غادي نشوفوا واحد ليكزومبل واحد آخر ديال هاد التمرين هادو. دونك التمرين شنو كيقول لي؟ غادي يطلع لكم هنايا كيقول لك soit R un repère cartésien muni de la base IJK et soit R' le repère cylindrique muni de la base Oro au phi K. Considérons un point matériel M de coordonnées cartésiennes X, Y, Z et cylindrique ρ phi Z. Faire une représentation des vecteurs des deux bases associées à R et R' et des coordonnées du point M. Donc غادي نبدا بهاد لا كيسيون الاولى. خلاص ديجا شفناها في الكور. هنايا واحد ليرور كتبان لك هنايا في لينونسي لو بوين ام دو كوردوني كارتيزيان اكس y z اي سيلندريك. دونك كتبان لك بوين، دونك لو بوين ام عندها لي كوردوني كارتيزيان اكس y z وعندها دي كوردوني قال لك سيلندريك ار تيتا زد. هذه اون ايكريتور اللي هي غلطه. هاد ار تيتا زد نو سون با لي كوردوني ديال ام. دونك غير باش تحداو، دونك هذا غير واحد الغلط بسيط شي بعض المرات كيخلطوه، حيت اكس y زد فري راهم لي كوردوني ديال ام وفي نفس الوقت هما لي فاريابل كارتيزيان. اما بالنسبه مثلا البوين ام او ام، دونك الا درتي هنايا او ام، اما بالنسبه لاو ام الا بغيتي لي كوردوني كارتيزيان راه هي ار كوس تيتا ار سينوس تيتا زد. هادو اللي كيتسموا لي كوردوني دي بوين ام في لا باز سيلندريك. اوكي، ماشي ار تيتا في. ار تيتا في غير لي فاريابل سيلندريك، هادو غير لي فاريابل. اوكي، دونك الا بغيت نرسم الشكل نحاول. اش فيني مسطره؟ دونك ديجا راه دابا فهمتوا لي كوردوني اللي تبعوا معايا سيرتو في لي سيونس زوم راهم ديجا كيعرفوا يصوبوا يخرجوا لي كوردوني سيلندريك. اوكي، وانا ندير لاكس اكس ديالي. دونك هنا عندك اي جي و كا، دونك هذا هو ار. دونك ار الاول سموه ديما كتحط لوريجين، كتحط اكس y زد. شي بعض المرات كيزيدوا حتى لو طون ماشي مشكل، اولا كيديروا لا باز ديالو. دونك لا باز نحاول غير نعاود نستف هادشي. دونك هكا كنقرا اي تمرين، سيرتو من بعد فاش نبقى نهضروا على بزاف ديال لي روبير ضروري تبقى تحط السميه د روبير، لوريجين ديالو، مثلا لي زاكس ديالو و لا باز ديالو. دونك لا باز في هذه الحاله هي اي جي كا. بالنسبه للروبير الثاني سموه ار بريم، لوريجين ديالو هو ام، دونك كنشوفوه. لي كوردوني ديالو هما او ار او تيتا و الكا. درت هنايا سموه. المهم عطاو لا باز، دونك نخليو لا باز ام تا هو قال لك ار بريم هو او ار اولا اورو او تيتا. انا كنخدم او ار، دونك هما حاطين في التمرين اورو، دونك ما كاين حتى شي مشكل. او في ما كاين حتى شي مشكل. لا باز ديالو بيان سور هي بي بريم اللي هي او ار او تيتا كا. اوكي، هذا هو ريفيرونسيال سيلندريك اولا لو روبير سيلندريك. قلنا فاش كنبغي نحط نصوب البوين ام ديالي، دونك كتكون عندك واحد البوين ام هنا في ليسباس. شنو كدير لها؟ كدير الاسقاط على لو بلون، كتعطيك واحد البيتيت ام. هاد المسافه هادي كترسمها هي بيتيت ار. الفيكتور اللي غاديه معاه في البلون قلنا كنسميها هي او ار. الفيكتور اللي واقفه عليها عموديه عليها في البلون نيت هي او تيتا، والفيكتور اللي واقفه هكا اللي غاديه هكا هي او زد ولا كا في هاد الحاله ديال. من هنا لهنا قلنا سميناها هي تيتا. دونك هاد الديمارش هادي خص اي واحد يكون كيعرف يديرها. فاش نقول لك رسم ليا لي كوردوني كارتيزيان، خلاص الاسقاط ديال البوين ام على لاكس زد هذه هي المسافه زد. اوكي، دابا خصني شنو كيقول لي في التمرين؟ donner l'expression des positions du point OM et du déplacement élémentaire de l'OM dans les deux repères R et R'. Ok, donc OM شنو قلنا في لي كوردوني كارتيزيان؟ هي XI YG plus ZK.
متفقين. الا بغيتي ديد او ام هذا هو الديبلاسمون، دونك كنكتبها لكم هنايا، هذا هو الديبلاسمون. هذه الفيكتور بوزيسيون اوكي باش ما تخلطوش الفيكتور بوزيسيون والديبلاسمون. الديبلاسمون كندير ديد او ام يعني هو دي ديال اكس اي y جي بلس زد كا هي ديد اكس اي بلس ديد y جي بلس ديد زد كا. دونك هادشي راه كتعرفو كي درت له اي راها فيكس دونك ديد اي كتساوي زيرو، اولا قلنا كنرمزو لها بحال هاد الشكل. دونك ديد او ام هي ديد اكس ديد y ديد زد في اينا باز لا باز اي جي كا. اوكي دونك هادي في لي كوردوني كارتيزيان اولا في لو روبير ار. دونك دابا دون ار بريم اللي قلنا او ار او تيتا كا شنو هي او ام؟ او ام دونك الا بغيتي تجي من هنا لهنا او ام هي او بوتيت ام بلس ام غران ام. دونك هي دونك الدراري هادشي راه ديجا درتو في الكور، اللي متبع معايا في الكور ما غاديش يلقى مشكل كاع. قلنا او بوتيت ام هاد المسافه هادي هي ار في الفيكتور يونيتير اللي غاديه معاها، دونك هي ار او ار. وهاد المسافه هادي ام ام هي المسافه زد في الفيكتور يونيتير اللي غاديه معاها اللي هي في هاد الحاله هي او كا ولا كا اللي هي كا. دونك هي زد كا. الا بغيتي ديد او ام هي ديد ديال ار او ار بلس زد كا. دونك ندخل هاديك دي هادي راه بحال الديريفي ديد ار او ار بلس ار ديد او ار بلس ديد زد كا. علاش ما كتبش ديد كا راكم عارفين حيت كتساوي زيرو. هنايا جو بونس با غادي يبان، نعاود هنايا دونك ديد او ام قلنا هي ديد ار او ار. هادي كتعرفوها ديد او ار هي قلنا ار ديد تيتا او تيتا بلس ديد زد كا. اولا كيما قلت لكم يمكن لكم تكتبوها بحال هاد الشكل ديد او ام هي ديد ار سويفون او ار ار ديد تيتا سويفون او تيتا و ديد زد سويفون كا. دونك هادشي اللي كاين فيكتور ديبلاسمون في لي دو باس. قال لك لا كيسيون 3 اون ديدوير لا سيرفاس اي لو فوليوم ديال في لي كوردوني ماشي on déduire la surface d'axe OZ de hauteur H et d'orient R. Donc غادي نحاولوا نخرجوا l'élément de surface و l'élément ديال الفوليوم. دونك هادي نحاول نخلي هادي نجي لهنا اول حاجه خصني نعرف شنو هو ليليمون دو سيرفاس. الا كان جو بونس قال لي زد كونستانت déterminer on déduire la surface d'un cylindre d'axe OZ de hauteur H يعني la hauteur ديالو constante et d'orient R. اوكي عرفت واش نسمع هنايا. مثلا نفترض هذا هو السيلندر ديالي، نحط الروبير ديالي هنايا. اوكي بغيت دابا واحد ليليمون دو سيرفاس، واحد ليليمون ديد اس كيتسمى ليليمون دو سيرفاس دان سيلندر دو اوتور اش. بيان سور لا اوتور ديال السيلندر عطا لي هي اش. من الافضل نحط الروبير في الوسط، دونك اللي بغيتو تحطوه سواء هنا لتحت سواء تحطوه في الوسط ما كاينش مشكل. عطاني ار وعطاني ار ديالو اللي هي فيكس. دونك ليليمون دو سيرفاس الا بغيت نخدم لي كوردوني كارتيزيان بيان سور نخدم لي كوردوني كارتيزيان هي ار ديد ار فوا ديد زد ديد تيتا. عقلوا عليها هادي في لي كوردوني غنكتبها لكم هنايا في لي كوردوني سيلندريك ليليمون سيرفاس هو ار ديد ار ديد. ولا بغيتي ليليمون سيرفاس في لي كوردوني كارتيزيان كدير غير ديد اكس ديد ايكغيك. بحال عندك واحد المربع الطول ديالو مثلا ديد ايكغيك والعرض ديالو هو ديد اكس. الا بغيتي لا سيرفاس شنو كدير ديد اكس في ديد ايكغيك. دونك هذه في لي كوردوني كارتيزيان كتكون باينه.
Mais DDS, les coordonnées cylindriques, je pense غادي نديروها في الكور نديروها démonstration. Il a reçu démonstration bien sûr. Sinon اتعقل عليها كدير غير ديد ار دي تيتا ار ديد ار دي تيتا كضرب غير هاد الجوج هادو. دونك الا بغيتي لا سيرفاس شنو خصك دير؟ الا بغيتي لا سيرفاس خصك دير لانتيغرال ديال ديد اس. هنا بويسك عندي اون انتيغرال دوبل حيت هذا اون سيرفاس. دونك مازال ما دخلتو نتوما مازال ما هضرتو على لي زانتيغرال دوبل. قريتو نتوما غير لانتيغرال ديال اون فونكسيون لينيير اون ديمونسيون. الا بغيتي تحسب مثلا واحد لا سيرفاس شنو خصك تستعمل اون انتيغرال اللي هو دوبل حيت يكون عندك جوج ديال لي فاريابل. اوكي مثلا في هذه الحاله ديالي عندي ار و دي تيتا. شنو غادي تجيني؟ خلاص ار شنو قال لي؟ دونك نخليها هكا ديد ار دي تيتا وهنا كتحط لي فاري. دونك غادي دابا تقراو في الاناليز مثلا ار مناش كيفاري من زيرو لار ياك الاخر لوريون il varie entre 0 والشعاع. هذا هو الفارياسيون ديال سيلندر. و تيتا كنعرفوا بتيتا بانها كتفاري ما بين 0 و 2 بي. اوكي دونك الا حسبت هذا الشيء 0 و 2 بي هي 2 بي دي تيتا هي 2 بي ياك 2 بي ناقص 0 هذا وهنا تجيني ار او كاري sur 2 دونك تجيني بي ار او كاري. اوكي وهذا ديجا كتعرفوه قلنا بحال اللي عندك حسبتي لا سيرفاس. هاد لا سيرفاس هادي وهاد لا سيرفاس لما كتشبه الديسك. اوكي وكنعرفوا بان لوريون ديال السيرفاس ديال الديسك هي بي ار كاري. هنا درت لا ديمونستراسيون ديالها. اوكي دونك هنا راه حسبت بحال اللي دونك غير باش نبين لكم شنو حسبت هنايا. دابا غادي نرسم غير لو بلان او اكس او واي. اوكي الا رسمتي لو بلان او اكس او واي هاكا غادي يجيك. اوكي قلنا الا شتي السيلندر من الفوق غادي يبان لك بحال دائره كيجي بحال دائره. دونك غادي نرسم الدائره ديالي حيت انا باغي دابا غير ليليمون سيرفاس ما عنديش ما ندير ليليمون دو فوليوم بلا ما نرسم زيد باغي ليليمون سيرفاس. اوكي دونك الا بغيتي اون سيرفاس مثلا ديد اس دونك هادي كناخذ واحد ليليمون سيرفاس. هاد ليليمون سيرفاس الي كاركتيريزي بهاد لوريون ار بوتيت ار ياك كاركتيريزي بهاد لونغل هادي اللي هي ديد تيتا. الا سولتكم الدراري قلت لكم شنو هو هاد لوريون هذا اللي عندي هنايا كتعرفوه من الدائره. كنعرفوا بان هذا الطرف هذا هو ار دونك هذا راه هو ار دي تيتا. دونك انا بحال كنديرو ديمونستراسيون ومن هنا الا كان من هنا لهنا هو ار هاد الطريف هذا غادي يكون هو ديد ار حيت غير واحد الطريف من ار. دونك الطريف من ار كنسميه في لا فيزيك ديد ار. دونك هنا درت ديد. ولا بغيتي السيرفاس ديال هذا شنو خصك دير؟ الا بغيتي ديد اس شنو كنعرفوا على السيرفاس هو الطول في العرض بحال عندك عرض هنايا هو ديد ار وهذا الطول هو ار دي تيتا. دونك انا درت ديمونستراسيون ديال هذه. بيان سور الا كان عندك واحد زد واحد ديد زد واحد شويه ديال زد فاش خصك تضرب هادشي كامل خصك تضربو في دي زد باش يعطيك الفوليوم تو سامبلومون. اوكي الدراري خلاص تيتا كنعرف تيتا الا كانت من هنا لهنا تيتا هاد الشويه اللي عندي هنا هو دي تيتا. و تيتا كنعرف بانها كتفاري ما بين 0 و 2 بي. و ار مناش كيفاري هاد بوتي تير هذا كيفاري من 0 وشنو هو الماكسيموم ديالو هو هنايا. وهنايا شنو قلنا دونك بوتي تير كيفاري entre 0 et r و تيتا قلنا كتفاري ما بين 0 و 2 بي. دونك انت عرفتي لي بورن ديال لي زانتيغرال من جاو عرفتي علاش كتبت هنايا ار ديد ار ديد تيتا. دونك انت دابا راك غادي معايا مزيان. نحاول نكبر لكم غير هذا حيت كاين اللي ما غاديش تبان له. دونك الدراري اللي خلاص متبعين معنا في زوم دونك حاولوا اي اكزرسيس تعطى يتصوف او كور د لا سومين باش هكا كيكون عندنا الوقت باش نديسكوتيو ونحطوا فيديوهات بحال هكا. اوكي دونك غادي نحط دابا نحط السيركل ديالي كبيره شي شويه. قلنا هنايا قلت انا بغيت نعرف هاد ليليمون غير هاد ليليمون التعبير الرياضي ديال هاد ليليمون سيرفاس ديد اس سميه ديد اس. دونك غنبقى نحتاجو ديما هاد ليليمون سيرفاس. قلنا من هنا لهنا راه هو بوتي ار. اوكي من هنا لهنا هو بوتي وهاد شويه اللي شيط لك هنايا قلنا هو ديد ار. من هنا لهنا هي تيتا. خلاص هذا كيشبه لواحد لارك دونك يمكن لي نديفينيه بار اون اونغل. اوكي نسميها قلنا دي تيتا. دونك ها انت عرفتي هاد المسافه هذه اللي سولتك هاد المسافه في الدائره كنعرفوها. علاش كنقول بان محيط الدائره هو 2 بي ار حيت 2 بي ار حيت اول حاجه تيتا ها هي تيتا مثلا كتفاري ما بين 0 و 2 بي
يعني الا سولتك شنو هو المحيط، هذا المحيط هذا راه هو الشعاع في الزاويه، والزاويه في الدائره راه هي دو بي. الا كان مثلا عندك غير نصف دائره باش تفهموا. دونك شنو هو الشعاع مثلا هنايا هو ار، ولكن الزاويه هي بي. اوكي. دونك الا بغيتي هذا المحيط هذا اللي هنايا شنو كدير الشعاع في الزاويه اللي هي ار بي. اوكي. دونك نفس القضيه هنايا، الا بغيت هذا الشعاع هذا كندير هاد ار في دي تيتا. اوكي. هذا راك بحال اللي كيحصر ليا واحد الدائره، انا بغيت غير الطريف منه كندير هو هذاك اللي كنتو كتسميوه نسات اللي سميتو اس انحناء ولا شي حاجه بحال هكا. اوكي. دونك هاد المسافه هذه قلنا هي ار دي تيتا، هاد المسافه هي دي ار، ولا بغيتي هاد المساحه كدير دي ار شعاع طول في العرض، بحال عندك طول في العرض. هادشي اللي كاين هنايا. ندوز للفوليوم دابا. كما قلت لكم الفوليوم شنو غادي يتبدل الا بغيتي ديد في، الا بغيتي ديد في راه هي ديد اس هي لا سيرفاس في لا اوتور في الارتفاع. اوكي. كنعرفوا في لي كوردوني خلاص باش في لي كوردوني كارتيزيان هي ديد اكس في ديد ايكغيك، بحال اللي عندك واحد لو كوب، هذا غير واحد ليليمون ديال لو كوب. الطول ديالو مثلا ديد اكس، العرض ديالو مثلا راه عندي واحد ايكغيك بيناش ديد ايكغيك، وهنا عندي ديد زد. الا قلت لك شنو هو الفوليوم هذا تقول لي ديد اكس ديد ايكغيك في ديد زد. دونك هذا هو ليليمون دو فوليوم. اما الا بغيتيه في لي كوردوني كارتيزيان قلنا كنديرو ديد اس في الارتفاع. ديد اس هو هذيك المساحه اللي لقيتي، نرسمها لكم بحال هكا. دونك نفترض بانني رسمتها في هذا راه في البلان. هنا عندي او، هنا عندي زد، هنا عندي اكس، هنا عندي ايكغيك. اوكي. دونك ار هنا عندنا قلنا دي تيتا. دابا خصك الارتفاع، دونك ما عرفتش نرسمو واحد الارتفاع ديالو دي زد. دونك الا بغيتي الفوليوم تضرب المساحه في الارتفاع تجيك هي ار ديد ار ديد تيتا ديد زد. دونك هذا هو ليليمون دو فوليوم. بغيتي تحسبو عاوتاني شنو دير، خصك تحسب هنا ما غاديش نكون لانتيغرال دوبل حيت عندي فوليوم غادي يكون كيتسمى لانتيغرال تريبل. دونك باش كنحسبوا الفوليوم كنحسبوه بلانتيغرال تريبل. بيان سور شنو غادي يعطيني دابا؟ شنو كنقلب على الفوليوم ديال السيلندر كامل. حنا كنعرفوا ديجا الفوليوم ديال السيلندر، حنحاولوا نديروا لها البرهنه ديالها منين جات هذيك الفوليوم ديال السيلندر. دونك هذا راه الفوليوم ديال السيلندر ار ديد تيتا ديد زد. هنايا يمكن لي نسيباري لي فاريابل، عندي ار ديد ار بوحديتها، ديد تيتا بوحديتها، ديد زد بوحديتها. هادي كنعرف كتفاري ما بين 0 ار، هادي ما بين 0 2 بي، زد قال لي ما بين 0 و اش، حيت قال لي الارتفاع ديال هذاك السيلندر هو اش. يعني زد غتكون كتفاري ما بين الزيرو حتى لهذاك اش هذاك. اولا الا خديتي لوريجين ديال المعلم في النص ديال السيلندر زاد تفريك ما بين اش 2 موان اش 2 و بلس اش 2 غتلقى نفس الريزولتا، ماشي ما كاين حتى شي مشكل. اوكي. المهم هو الطول هو اش. هذه جيت حسبناها قلنا هي بي ار كاري، وضربها نضربها في اش. دونك هذا راه الفوليوم كنعرفوه ديجا. الفوليوم ديال السيلندر هو بي ار كاري فوا اش. علاش بي ار كاري فوا اش؟ حيت سيلندر شنو هو سيلندر اون فيت؟ باش تفهموا لو سونس ديال هادشي اللي كنديرو. شنو هو سيلندر؟ الا سولتك شنو هو سيلندر راه هو ما لا نهايه ديال لي ديسك ملاصقين، ماشي ما لا نهايه. مثلا الا خديتي ديسك قلنا السيرفاس ديالو هي بي ار كاري، زدتي من فوق ديسك زدتي من فوق حتى وصلتي لواحد لا اوتور اش، يعني عندك شحال من ديسك حتى لا اوتور. دونك شنو كدير؟ كتشد هذيك لا سيرفاس ديال الديسك وكتضربها في لا اوتور تو سامبلومون. دونك هذا هو الفوليوم ديال ان سيلندر. اوكي الدراري، هادشي اللي كاين في هذا الاخر هذا. قال لي جبد لي لي زيكسبرسيون دو اكس ايغريك زد. دونك الدراري هادشي خصكم تشدوه. علاش؟ حيت تو سامبلومون غادي تحتاجوه في الالكتروسينيتيك، غتحتاجوه في الالكتروستاتيك. توجور خصك هاد ليليمون ديد اس وخصك ليليمون ديد في، كو سو سوا في لي كوردوني سيلندريك او بيان لي كوردوني سفيريك. خلاص لي كوردوني كارتيزيان كتعرفها هي ديد اكس ديد ايغريك ديد اكس ديد ايغريك فوا ديد زد الا بغيتي الفوليوم. قال لي هنايا جو بونس 3 5 4 les expressions ديال x y z. les expressions خلاص الدراري راكم كتعرفوا لي زيكسبرسيون درناها في الكور. غادي نرسم غير لو بلان او اكس و y باش نخرج لي اكس و y حيت انا باغي اكس و y. شنو قلنا؟ الا شتي الفوق شنو كتبان لك؟ كتبان لك سيلندر بحال هكا، كتبان لك سيركل. الا شتي من الزد دابا الزد راه خارج عندك هنايا، رسمو هو هذا او زد ولا ك. اوكي. كا هو الفيكتور اللي خارج عندك. هنا عندك اي، هنا عندك جي. اوكي. اولا هنا عندك اي، هنا عندك جي باش ما نخلطوش. شنو قلنا؟
قلنا من هنا لهنا عندي هو ار، متفقين؟ من هنا لهنا عندي هي تيتا. الدراري اللي ما فهمش هادشي يرجع للكور عادي، يرجع ليكزارسيس هذا، حيت ما بقاش اشاك فوا نعاود كنطور غير الفيديو بوغ ريان. دابا انا بغيت لي كوردوني سيلندريك اون فونكسيون ديال لي كوردوني كارتيزيان. دونك هاد ار هذا الا درتي له اسقاط هنا شنو كيعطيك هاد المسافه هادي. هنا عندي بوتيت ام بيان سور، وهاد المسافه هادي قلنا سميناها هي اكس، وهاد المسافه هادي سميناها هي ايكغيك اللي هي هادي. دونك الا بغيتي اكس شنو هي اكس؟ هي ار كوس تيتا، خصكم كتعرفها نيشان. ايكغيك هي ار سينوس تيتا. زد خلاص هنا هي زد حيت عندهم نفس لي كوردوني. دونك القاسم المشترك ما بين لا باز سيلندريك ولا باز كارتيزيان هي انهم عندهم نفس الزد، نفس لي كوردوني سويفون زد. اوكي بلا ما تقلب عليها. شنو قال لي عاوتاني 5 déterminer l'expression r θ z en fonction de x y z. دابا بغيت نلقى، دابا هنا شنو لقيت x en fonction ديال r θ y en fonction. دابا بغيت العكس، بغيت r en fonction de x y θ en fonction ديال x y. تو سامبلومون نخرجها غير من هنا. شنو غادي ديروا الدراري؟ مثلا هذا نسميه واحد، هذا نسميه جوج. دونك واحد او كاري زائد جوج او كاري شنو كتعطيني ار او كاري كتساوي اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري. اوكي دونك غير من هنا كوس كاري زائد سين كاري كتساوي واحد، غتبقى لك ار كواري. دايوغ ديجا كتعرفها حيت قلنا ما بين هنا عندي ار وهنا عندك ايكغيك. دونك هادي فاش رسمت الدائره قلنا الاسقاط ديال هاد المسافه هنا على اكس، الاسقاط ديال هاد المسافه هي ايكغيك هي هادي، وهذا راه مثلث قائم الزاويه. دونك ار كاري كتساوي اكس كاري زائد ايكغيك كاري بلا ما تحسبها، بلا ما تخدم هادي، الا بغيتي تخدم هادي. دونك هانت لقيتي هادي. بيان سور الا بغيتي تلقى قال لك حسب حتى زد. دونك حتى تيتا اون فونكسيون ديال. دونك هنا الا بغيتي تلقى تخرج تيتا شنو غادي دير واحد على جوج، تقسمها على جوج باش تمشي لك ار، باش طير ار، حيت انا باغي تيتا اون فونكسيون ديال اكس ايكغيك. الا بغيتي طير ار خصك دير هادي مقسومه على هادي. دونك شنو تجيك اكس على ايكغيك كتساوي العكس، خصني ندير ايكغيك على اكس باش نطيح في الطونجونت. دونك هي سينوس تيتا على كوسينوس تيتا اللي هي الطونجونت ديال تيتا. دونك تيتا شنو هي لارك طونجونت. هاد الزاويه هاد الفونكسيون دابا تعرفوها في الماط، هي لارك طونجونت ديال اكس ايكغيك. دونك لارك طونجونت هو لا فونكسيون انفيرس ديال، هي ديك الكوس موان زا ولا طونجونت موان زا اللي كتلقاوها في كالكولياتريس. اوكي الا بغيتي، الا كنتي كتعرف مثلا طونجونت ديال تيتا، انت باغي تيتا شنو خصك دير؟ خصك تدخل الداله العكسيه على هادي. الداله العكسيه اللي كطير لك هاد الطونجونت هي لارك طونجونت. اوكي دونك الا طلعتي لارك طونجونت من هنا لارك طونجونت من هنا، هادي تبقى لك تيتا، وهنا تبقى لك لارك طونجونت ديال اكس على ايكغيك. قال لي عاوتاني الدراري déterminer les expressions de x point. Donc هذا الدراري نخليها لكم. je pense la question 6. donc la question 6 قال لي x point. donc نحاول نخرج x point. donc شنو هي x point؟ هي r cos θ خلاص ديريفي ديال بارابور طون ديال هادشي هي r point cos θ موان r sinus θ. θ بوان هنايا بيان سور ياك، حيت الديريفي بارابور طون ديال الكوسينوس شنو هو؟ راه هو ديريفي بارابور تيتا ديال الكوسينوس فوا ديريفي تيتا بارابور طون. ما تنساوليش هاد العلاقه الدراري، بحال اللي ضربت هنا قسمت وضربت في الدي تيتا، هادي راه هي تيتا بوان والديريفي ديال الكوس هي موان سينوس تيتا. اوكي دونك عليها درت هنايا موان سينوس تيتا. ار خلاص ديريفيتها المره الاولى ما غاديش نديريفها جوج مرات. دونك هادي هي اكس بوان. y بوان شنو هي الدراري؟ هي ديريفي بارابور طون ديال r سينوس تيتا اللي هي r بوان سينوس تيتا زائد تيتا بوان فوا r فوا كوسينوس تيتا، حيت الديريفي ديال السينوس هي كوسينوس وما تنساليش واحد تيتا بوان هنايا، هذا اللي كينساوها الدراري. دونك فوقاش كنقول الديريفي ديال الكوسينوس هي موان سينوس بوحديتها، هي الا كانت غير ديريفي بارابور الزاويه. دونك ركزوا معايا الدراري، اما الا قال لي ديريفي بارابور طون خصني نخدم هاد لا غولاسيون دو باساج. اوكي دونك الا كانت حيت تيتا راه داله كي ديبون دو طون. اوكي ماشي الا لقيتي الديريفي ديال تيتا بارابور تي عندك تمشي تقول لي هي واحد بحال اكس، تعتبرها بحال فاريابل وتقول لي هي واحد. هاد تيتا تي راه نورمالمون كتكون كتساوي اوميغا تي زائد واحد في. دونك الا درتي هاد الديريفي تعطيك اوميغا ماشي واحد. اوكي دونك انت لقيتي y بوان
Je pense que je me suis trompé. Cos هي moins sin. Je pense أن الديريفي ديال قلنا x هي r cos. تنسات الديريفي ديال cos هي moins sin. اوكي دونك moins sin ثيتا. دونك هادشي هو هذاك. خلاص زد بوان شنو هي الدراري؟ هي زد بوان ما غاديش تبدل حيت كتنتمي ليهم بجوج. لا كيسيون السادسه غادي نخليها لكم، السابعه غادي نخليها لكم. يقول لك جبد لي اي و جي اون فونكسيون. غادي راه ديجا درناها في الكور، اللي متبع معايا الكور غادي يعرفها. دونك قلنا بان يمكن لي نخرج او ار غادي نكتبها لكم، هي كوسينوس تيتا سيفون اي سينوس تيتا سيفون جي. او تيتا شنو هي؟ الكوس هي موان سينوس تيتا اي سينوس كوسينوس تيتا جي. دابا غادي يقول لي كتب لي اي اون فونكسيون ديال او ار او تيتا و جي حتى هي اون فونكسيون ديال او ار او تيتا. انطلاقا من هاد جوج ديال لي زيكواسيون شنو يمكن لك دير؟ دونك شنو يمكن ليا ندير هنايا؟ الا بغيت نعزل نكتب اي، سوا غادي نرجع للبروجيكسيون، يعني غادي نحاول دابا غادي نكتب او ار هنايا وهنايا او تيتا. دونك هاد الدراري راك خدمتها. قلنا هنايا غادي تجيك اي، هنا غادي تجيك جي، ودير الاسقاطات اكسيتيرا اكسيتيرا، وغادي تلقى اي اون فونكسيون ديال او ار او تيتا و جي اون فونكسيون ديال او ار او تيتا. دونك هادي ما غاديش نعاودها، حاولوا ترينوا عليها. دونك انا يعني في لي كور ديالي ضروري كنخلي واحد لي كيسيون اللي هي اوفيرت اولا جوج ديال لي كيسيون. دونك حاولوا تصوبوا لي هادي اي بدلاله او ار او تيتا وخليوها لي في الجروب واتساب. دونك هادشي اللي كاين الدراري، تلاقاو تشوفوا.